بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحقيقة إن شاء الله هنتكلم النهاردة. ناس كتير بيسألونا إن هي مثلا بترضع الطفل طفلها بسبب من الأسباب سواء برغبتها أو بغير رغبتها حصل حمل أثناء رضاعة الطفل الأولين. هل نفطم؟ حقيقة ده سؤال يتوقف على حاجات كتير. لو احنا في اول 3 شهور في الحمل في الشهر الثاني او الثالث اكتشفنا ذلك والطفل عنده قد ايه، برضه ده يفرق. الطفل لو عنده اقل من 6 شهور والحمل اكتشفناه في الشهر الثاني او الثالث بيفضل الفطام. لو ونحاول نبدأ نأكل الطفل بدري شوية. طيب لو الطفل فوق 6 شهور لا لازم نفطم فورا. طيب لو احنا اكتشفنا الحمل في بداية الشهر الرابع او الخامس، اكتشفنا متأخر شوية واحنا بنرضع، هل مهم نفطم العيل؟ الإجابة لا بقى، مش مهم. ليه؟ لأن الطفل احنا بنخاف من ايه في الرضاعة اثناء الحمل؟ من ان الهرمون تكوين اللبن اللي هو البرولاكتين بيزود انقباضات الرحم، فممكن يعرض الست للإجهاض، خاصة لو المشيمة لسه ضعيفة في اول 3 شهور. لكن الحقيقة لو فاتت ال3 شهور على خير فما بنخافش من الموضوع ده، فما فيش مشكلة في استمرار الرضاعة. طيب بالنسبة للبن، هو مشكلة بقى اللبن ان اللبن نفسه تكوينه بيقل جدا في الكالسيوم والفيتامينات والمعادن، لانها غالبا بتتوجه للمشيمة لتكوين الطفل الجديد. فلو الست بترضع طبيعي لازم توكل، خاصة في اول 6 شهور. ممكن تساعد في اللبن الصناعي او توكل بعد ال6 شهور تبدأ تضيف الاكل بكثافة، لان اللبن لوحده هيقل النسبة الغذائية بتاعته انه يكبر العيل اللي بيرضع بنسبة 50% تقريبا، لتوجه الجسم لتكوين العيل الجديد واستهلاك الكالسيوم والحديد والفيتامينات والمعادن للمشيمة لتكوين العيل الجديد. طبعا يفضل ان في اول سنة من بعد الرضاعة يستخدم وسيلة منع الحمل لان ما يحصلش حمل اثناء الرضاعه في اول سنه بالذات. اما احنا بنتكلم كده لو حصل في غير يعني غير اراده او على الوسيله او هذا الكلام. طبعا موضوع ان انا برضع نضيف ده خلاص انتهى من زمان. كان زمان الرضاعه الطبيعيه ممكن تقعد 6 شهور، دلوقتي معظم الستات ما بيرضعوش من الصدرين او ما بيرضعوش لوحدهم، لازم بيستخدموا لبن صناعي مساعد. فبعد ال40 لازم الست عشان تستخدم الوسيلة بعد ال40 عشان تبقى ضامنة بنسبة كبيرة ان ما يحصلش حمل في اول سنة بالذات اثناء الرضاعة. اتمنى للجميع صحة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.